وعن عباس واخوانا عزمهم ساعة النصرة ينا قبرها فاطمة الزهراء أسألك عن عزيز حسين دمع عينا ودم نحرى وعن عباس واخوانا عزمهم ساعة النصرة يا علي أخبرك جعفر ايش سوى شديد الباس رفع راس وعن عثمان تشهدنا جميعا ودمع عوني الذي روى معاني العزة والإحسان وما شفتاني بالخوان وفي مثل البطل عباس وفي مثل البطل عباس رفعت راسي أولادي عليكم قلبي يتفطر مثل حزني الفخر بيكم على مر الزمن يكبر ولكن حزني لاجل احسن يظل منك الحزن اكبر ولو مني الولد سبعين عندي عنا من اخطار عندي عنا من صدق عباس فاض الماء وما روى عطش جفته أعرف أني الصغر سقار وجمر بقار قلب ما تهدى وأبدا ما يشرب الوفاء وعبد الله طفل بعده لسكنا وذهب وعده لسكنا وذهب وعده وهاي جفتي يشهد بوعده شفت يمي البنين جود الشايين
اليتامى تصيح وينه يا ابو فاضل المدينة جينا وانت لنا كافل شفت يومي البنين ولا شايل نوري يسطع ما حلاتي في الشمايل خطب جدا عالشريعة طارش الفن والعبادة رد على الصوت سكنة مسمع الوعد غطى بجنا عالشريعة طارش البيت والعدادة رت عليه شماد ويمي نظرة منا إلا لفراتي نظرة لحسين صوت سكنة مسمع عامل وعد صوت سكنة مسمع عامل وعد حول بجود القمر هيا سفرد النهر والقمر نار حول بجود القمر هيا سفرد النهر والقلب نار مو جهل ما يفترش ما شرب رغم العطش إلا الأسرار شلون مسرع الشيم يشرب وسط الخيم حرم الأصغار ترقب ما بجداير قبل ما يموت الورد حسرة وكذا من جوث البطل هو بعين عصوار نيت توالى دمع زينبه هو سكنة تنتظر وأطفالة وقف جيش الكفر يستر بالخدر اقبالك يا رب العيلتك تسلم يا ابنتك وش مالك ملا جود البطل هو بعين عصوان تتوالى دمع زينب يهي وسكنة تنتظر واطفالك وقف جيش الكفر صدر بالخدر اقباله يا رب العائلتين تسلم يا ابنته وش ماله يا رب العائلتين تسلم يا ابنته وش ماله شهر سيفه الحيدر زعلان وعزرائيل تتفاكر يمه حصد ارواح غطى الميدان وصار الماي حمر من دمه قطع شفه صوب الصيوان يصيح دره يا ابو اليمه وراسه انصاب فوق التربان وسكن الصيح ما